السلام عليكم في ال partie الثالثة من l'essai نتاع Dongfeng SX3. مرحبا يا شمس. عايشك. زوين جبتنا اليوم مرة أخرى. كيف عباد، كيف عباد، جينا في المناطق المزيانة في بنزرت. جربوا في كرهبة familiale، SUV familiale exactement. عملنا شوية سعادي، نجموا نشوفوا الجو. بالضبط. عملنا نشوفوا ال motorisation 1.6 بال 120 chevaux ل 1300 1350 كيلو بتاع ال SX3 بتاعنا. شنو هو l'impression بتاعك؟ Bon، هي راه تحب ولا تكره، c'est motorisation atmosphérique، donc ديما ال couple لازم تلوجوا الفوق. هيك علاش ديما les relances صعاب كي نبدلوا معناها في un régime طايح، surtout احنا لهنا في des pentes عاليين شويه وراكبين اربعه من الناس، حاطين climatisation، donc نلقاو شويه صعوبه كي نبدلوا فيسع les rapports، donc ديما لازمك تنزل باش تطلع تفوت 3000 tours par minute. Exactement. باش هي هكاك تلقى ال couple نتاعها، باش كي تعدى ال rapport اللي بعده يكون مرتاح. Voilà، exactement. Sinon شفناها اللي هي في ال off-road تنجم هكا léger off-road تنجم. اي، tout léger. Voilà. Mais الباهي فيها l'angle d'attaque تاعها باهي. تنجم تدخل piste معناها. بالضبط، مشينا في des pistes اللي محفرين بالقدا، ما صدرنا في حتى بقعه. مش معناها نقصدوا franchissement راهو non plus. نحكيو على انها تتعدى توصل كي يبدا شط accessible فيه حشيش وفيه معناها رمل مخلط بالحشيش، باش تنجم هي تلقى l'adhérence نتاعها، خاطر العجيل بيدهم ما همش تاع الحكايه هذه. بالضبط. La traction هنا ولا هنا باهيه la traction، خاطر هي elle est en traction. اي. Voilà. لا لا، باهيه، خير خير كان جات، خير من كان جات propulsion. معناها قبل فما في تويوتا افانزا وكل des propulsions عندهم مشاكل. Exactement، شفنا زاد في الكيمبو S2 و S3 اللي هما ils peinent شويه كي يدخلوا البلايص كيما هكايا. بالضبط، وحتى la consommation تكون اكثر يعني في كرهبة propulsion، surtout معناها بال segment هذايا ما تستحقش propulsion الحقيقه. هو en plus في ال sécurité خير، خاطر تو niveau sécurité par exemple فيها deux airbags. وعندنا l'ABS. عندنا l'ABS وعندنا l'ESP. Bon، deux airbags شويه. بالضبط، حبينا يكونوا familial، familial. Latéraux حبينا، مش حتى rideaux، حبينا يكونوا latéraux. ماذا بينا كان جات 4 ايرباك مش زوج، مع l'ABS مع l'ESP معناها تكون امورها منظمه. وزاد حاجه اخرى، انا قبيل عملت بها وانا جايكم البنزرت، عملت بها autoroute، كان جات فيها régulateur de vitesse، بالحق وقتها تحس بال confort اكثر واكثر. نتاعها اكثر في ال conduite وكل. مع العلم انه برشا عباد سالوا حتى على الريجيم وكل، هي تقريبا نحط petite vidéo عملتها في l'autoroute اللي هي توصل لل 110 كيلومتر في الساعة 2750 كيلو معناها tours par minute. اللي هو حاجه باهيه باش ما تقعدش الكرهبه تعيط برشا. معناها 3000 tours par minute en cinquième في l'autoroute، انت في ال 120. اللي هو باهي برشا. بالضبط. Surtout اللي فيها 5 rapports، اللي هي باهي برشا معناها. هنا ال boîte اللي من عند Getrag، معناها هذه حاجه باهيه انه مع motorisation ميتسوبيشي يظهر لي معناها منسجمه شويه مع بعضها. Voilà، تحس اللي ثم une certaine قرب les produits européens et japonais، donc باش يعطيك la fiabilité المطلوبه في un SUV d'appel كيما هذا. Un SUV d'appel شو معناها؟ معناها accessible. Accessible في الفلوس، في l'entretien هنا، خاطر نحكيو على motorisation اللي حكيت عليها 1.6 اللي هي فيها distribution par chaîne، donc هنا عندك تبديل durée de vie تاع kit chaîne كل مره. Exactement، معناها في 70000 ماكش تصرف. جمله جمله، à part معناها l'entretien العادي نتاعك، ما عندك ماك باش تمس في ال motorisation، surtout معناها تبدا كرهبه familiale لازمها ديما بالوقت ما تكونش معناها coûteuse للي يشريها. Exactement، باش نخليهم juste يشوفوا ال motorisation، نرجعوا باش كنا نحكي لهم على ال confort وعلى ال consommation. Donc بالنسبه للموتور كما قلت معناها la puissance نتاعو 120 chevaux وعندك 150 newton-mètres de couple. اللي هما باهيين، ça va. في ال moyenne. Mais juste انا قلنا juste كي تبدا الكرهبه مرزنه شويه ومع climatisation في العادي une vitesse معناها réduite باش تلقى شويه مشاكل، يعني باش تقعد ديما تبدل في les rapports. Il faut معناها يلزمو كيما يقولوا il faut le cravacher، يلزمك معناها تعرف تبدل في الوقت المناسب ال vitesseات. بالضبط. فهمت، باش تنجم هي ت relance وما تحسهاش اللي هي مثلا ما تجاوبش، خاطر برشا عباد يقول لك شباب ما تجاوبش، ما تجاوبش. يلزمك وقت اللي الموتور يولي ما يجاوبش لازمك تولي تبدل ال vitesseات، تولي تطيح كما نقولوا بلغتنا الدارجه، donc تطيح لل rapport اللي اقل، فهمت؟ من بعد كي كيما هكا تو كملنا السعادي، تو ولينا هابطين. Facile. ت récupérer تو تمشي تحط cinquième وتقعد تمشي واحده واحده، وهي وقتها ت récupérer حتى اللي كليتو en termes de consommation، فهمت؟ Consommation نتاعها عملنا من الصباح لتوا معناها ما بينات 7.5 في l'autoroute و 9.5. صحيح، حتى 9 هكاك، بين 8.5 و9، مع العلم انه الموتور هذا يلزم يصير له un rodage، معناها في 10000 كيلومتر الاولانيين يلزمنا ما نفوتوش les tours برشا، 3500 ما نفوتوش، نحاولوا باش نكونوا ديما نبدلوا هكا معناها les rapports في الوقت، و il suffit فاتت ال 10000. فما un soft يتعمل على الكرهبه. باش تولي معناها تولي ما عادش consomme، باش تلاحظوا انه الموتور ساعه بك ال rodage هذاك القطايع كلهم مع بعضهم. واستانسوا ببعضهم وسخنوا مع بعضهم. وحتى اخف حتى في الاستعمال يولي ال moteur. Sinon direction عندنا كما قلنا une crémaillère هيدروليك اللي هو يخليك ديما تصلح. بالضبط، هذيك المشكله بتدخلي معناتها old school شويه التكنولوجيا هذيا. و surtout اللي استانسوا جدد. بالضبط، تحس روحك راكب معناها تسوق في بيك اب ولا في l'esprit هذاك يعني exactement. اما الحاجه الباهيه فيها اللي هما بالموديل هذايا خرجونا من l'esprit نتاع monospace vers la tendance اللي تو قاعده صايره في العالم الكل اللي هي les SUV. هذاك علاش البلايص تيلانين كيما شفنا في l'intérieur واسعين، من قدام احنا قاعدين مرتاحين على الاخر معناها. حاجه اخرى ال confort. ال confort اللي لاحظناه باهي بالكدا. في الكراسي الكل. في الكراسي الكل، و surtout بال monte pneumatique اللي حكينا عليها، اللي هي ال monte 16 pouces تنجم تخرج partie extérieure زاد حكينا عليها، وال hauteur تاع ال flanc exactement 65. Donc يخليها تمنع روحها au niveau confort. وتصلح حتى les défauts نتاع الشاسي، حتى كانوا ماهوش confortable، ال monte pneumatique كي تكون عاليه كيما هكايا تساعد على الاخر في ال confort. حاجه ما حكيتش عليها اللي هي الحق في الدوران elle prend pas du roulis malgré كرهبه كبيره، يعني ماهيش عريضه وطويله، صحيح 451 تصور معناها طويله بالكدا. هذا surtout grâce à l'ABS، grâce à l'ESP اللي هو. هناك freins disques زاد، donc على الاربعه. الى يكون باهي. و l'action تاع l'ABS وال ESP على répartie على الاربعه جالي، خاطر c'est assuré par des disques اللي هما équivalents كيما التالي كيما القدام، خاطر في الحاله وقت يبداو disqueات القدام وطنبور التالي généralement صحيح يخدموا الاربعه، اما نعملوا اكثر على ال disqueات باش هما الى سور، هذه هي معناها. هي بالطبيعه ديما les disques، surtout التالي كي تلقى كرهبه فيها des disques، surtout في ال budget نتاع كرهبه كيما هكا، كي لقاو quatre freins disques حاجه باهيه بالكدا. Donc هما عملوا كل خلطه اللي هي moderne، في نفس الوقت familiale، وفي نفس الوقت السوم accessible. Accessible للناس الكل، معناها اللي يحلم en tout cas ب SUV. في سوم SUV تسمى exactement، يتسمى سوم باهي و accessible للعباد الكل، surtout كرهبه familiale. هذاك l'écran محفلين لك الجو والله بالحق، معناها تحس روحك حتى كان السوم باهي. حاجه برك peut-être deux défauts معناها نتاع bruit، اللي هو bruit de roulement، ال bruit d'air نسمعوه شويه présent في ال cabine. توا في كياسات كي يبدا revêtement غالبا، قبيله راهو في l'autoroute بالحق لاحظت انه vitesse ما تفوتش 110 120. حتى les bruits aérodynamiques ما تسمعهمش. ينقصوا، اما هذا زاد ما ننساوش خاطر الشبابك هي كرهبة familiale، شبابك كبار برشا. Donc c'est normal باش نسمعوا ساعات des bruits، معناها surtout à grande vitesse. تو نسمعوهمش بالكدا، mais grande vitesse عادي جدا معناها باش نسمعوا شويه حس. Voilà، donc هذا كان l'essai نتاعنا في بنزرت. كف عباد. اما في بنزرت. Voilà، donc كان نهار باهي على الاخر. تمتعنا، معنا سي محمد صحراوي. معنا سي احمد بقيد حسين، نشكروه برشا في التصوير. التصوير وكل شيء. و donc توا نمشيو نشدوا اثنين، نمشيو نروحوا لتونس، نرجعوا للواقع. وقيد. هكا، نقول لهم bye bye. نقابلوا في des essais اخرين. ان شاء الله، bye bye.